صباح الخير، كيفكن؟ شو اخباركن؟ اهلا وسهلا فيكم بقناتي فيديو جديد. كل مره ببلش لكم بنفس المكان اوكي كل مره ببلش لكم بنفس المكان لانه دايما صباح ببلش من هون، هو اني بكون ناطر الاوتوكار لحتى يجي وراي. فاليوم حبيت اني اعمل هيك فلوج صغير بسيط، ما تطلعوا من الفيديو شوفوا كيف رح بيكون يومي. هلا كالعاده طالعه على الدكانه لحتى اجيب كم غرض لانه حابه اني اعمل اكلة حلو. فوين بدي اروح يعني؟ من المدرسة على الدكانة ومن الدكانة على البيت ومن البيت هيك بقطيخ. هلا هيك الضوء كنتوا شايفين انا ماشي هلا بعكس الضوء لانه الشمس هون وراي، فماشي بعكس الضوء. بس هلا رايحة اجيب كم غرض، بتشوف شو رح اعمل. هلا اكلة مش كتير واو، بس انه اكلة حلو وطيبة، هي مبينة طيبة. وهلا وصلت على البيت ويلا نبلش بالاكل. وهيدا الفيو شو حلو، هيدا الفيو من قدام باب بيتي جول من قدام بيتي. كتير حلو. ليكوا شو عندي انا دايما بقول هون في عندي جبل، هون جبل وهون في البحر اذا بتشوفوه، وعندي السانسيت وعندي الخضار كمان طبيعة. فعندي بحس بهيدي الاطلالة كل الاشياء بواحد. بيعرف هيدي شو اسمها؟ هيدي اسمها اكيدينيا، عنا باللبناني بنقلها اكيدينيا، صارت خضرة وعم تطلع. هي خضرة على فكرة كتير طيبة، بتكون حامضة اكيد يعني كلكم ماكلين منها. فايه حبيت هيك فرجيكم عليها. بالنسبة لاكلة الحلو حطيتها بالبراد لحتى تبرد وتتماسك اكتر مع بعضها، وبعد الفطار رح نشوفها مع بعض. حلو بسيطة ومبينة طيبة، ان شاء الله تطلع طيبة. في شغلة غلطت فيها، دايما انا بدي اعمل شي لازم غلط. حدا عم يعيط لنا؟ يمكن حدا اجى لعنا. المهم الشيء اللي غلطت فيه انه انا عم دوب الشوكولا لازم احط لهم حليب، فانا كترت الحليب فاجت هيك شوي رخوه الشوكولا. بس ما بيأثر، ما بعتقد بتأثر كتير على الطعم. اهم شيء لك انا عندي اهم شيء الطعم ما تتأثر. الشكل اوقات 3/4 الحالات ما بيزبط معي، بس الطعمه بتكون طيبه. باقي على الافطار حوالي نص ساعة، فحبيت هيك انزل على الطبيعة. ودايما بس بدي صور الفيديو بحب انزل لهون اني احكي اكتر، بحس انه رواق وبحب هيك صور بالخضار ايه بحس اكتر شيء انه رواق. بدي اقول لكم اذا بتلاحظوا ببدايه فيديوهاتي كل مره بصور لكم اني رايحه على المدرسه وما بصور شيء بالمدرسه، يعني بروح وبرجع بصور كل شيء بالبيت. فالمقدمه دايما بتكون الصبح وانا رايحه على المدرسه. ما بصور شيء لانه ما في شيء اني صوره بالفراغ، دايما بكون تعبانه وقاعده. اما اذا كان في شيء نشاطات، كان في شيء حلو اني صوره، اكيد بوقتها بصور. هالارنب هلا شفته، لا مش هلا شفته، من يومين شفته وما بعرف هربان من حدا. يكفى عم ياكل عشب كمان. هذا مخايفين اذا بقرب عليه يهرب. خليني اجرب اقرب عليه. كيف بيعيطوا له للارنب؟ مش بس اكيد بس عيطوا له. ارنب بيبي هرب، قعد هونيك. خلص رح اتركه بحاله. بدي فرجيكم على اختي شو عملت اليوم. عملت كوسه وورق عريش وباذنجان، فعملتهم لحالها هي، بس عمرها 19 اصغر مني، فكتير محمسه للفطار، حاسه كتير طيب رح تطلع. واكتبوا لي بالكومنت اذا حابين اني اعملكم فيديو اعمل فيه محاشي، كتير محمس، حابه اعرف كيف تطلع مع الطعم. وهيك بتكون طلعت معي اكله الحلو. هلا عم دوقها، طعمتها طبيعية مش كتير واو، بتحسوا بطعمة الكاكاو والسكر. فأنا بقيمها صراحة 5/10، مش سيئة ومش واو. عرفتوا كيف قصدي؟ يعني أكلة حلو عادية. شفت على الانترنت وحبيت اني اجربها وكانت تجربة لابد منها، مش كتير سيئة. يعني اذا انتم بدكم تعملوها ما تحطوا لها كتير سكر. انا كترت لها، حطيت لها تقريبا نص كوباية، بس انتم حطوا لها شي 3 معالق ملعقتين هيك اوكي مقبولين. فالشي اللي خربها هو بس طعمة السكر اللي فيها، فرح غير طعم التم واكل بوظة. أقصر وقت للسحور، رح أتسحر اليوم من هيدا النوع من الأندومي. هلا ما تحكموا علي إني أنا بتسحر دايما أندومي، لأنه بالفيديو السابق أنا
صورت لكم اني تسحرت اندومي. هو فعليا ما عم بتسحر لانه دايما عم نام بكير وما عم فيق على السحور لحتى كون شبعاني اكتر نوم واسحبها نومي وحدي للصبح لاني عم فيق بكير على المدرسه. فانا ما عم بتسحر، بنعدوا على الاصابع الايام اللي انا متسحره فيهم. فاليوم كنت بالسوبر ماركت وشفت قدامي هيدا النوع من الاندومي انا ولا مره مجربيته، فقلت خليني اجربه على السحور. وهيك انا عامله فيديو بجربه بالفيديو. فما بعرف، كتير متحمسه للطعمه وخايفين بنفس الوقت لانه حار. هيدا النوع من الاندومي بيكون كتير حار، فان شاء الله ما يكون كتير حار وتكون طيبه. ويلا خلينا نشوف ونجربه مع بعض. من باكيت الحار حطيت بس شوي لانه انا ماني من عشاق الحار. كانت طعمتهم فيها نكهه طيبه فحبيت اني احط شوي. هلا عم دوقها صراحة طعمتها مثل طحين وحر وحليب، هيك بتحسوا الميكس اللي إلها، يعني حاسة بدها إضافات، أو يمكن طعمتها خفيفة حاسة لأني ما حطيت لها كل نكهة الحار، إنه بالحار فيها نكهة طيبة. هلا ضفت لها بهار أسود وشوية ملح فطعمتها تغيرت وصارت أحسن، كان هي بحاجة شوي لملح.